والسلام المشاهدين، لاباس عليكم؟ كلشي لاباس؟ قناة حليمة بني ملال. والسلام اي مزيغن ولاباس تهنا قناة حليمة بني ملال. ايوا قيمتيدنا غنصنواغروم ها النور والمشاهدين، هاي النور نطيبوا فيه الخبز. السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. راه اختي حليمه اليوم بغات دير لنا الخبز في النور، طيب لنا الخبز وبقاو معنا. السلام اي مزيغن ولاباس ويتهنا ميدوني ديال الحال تهنا غورون. ايوا قيمه ديدنا غير نصنواغروم كاع النور حليمه هذا خص نصنواغروم. ايوا قيمه ديدنا حدا نتقايف ولا سنديسني. زيد سوينا راه هاي مزيغن غادو عند مرحبا المشاهدين اللي بغا يجي مرحبا به يشوف الخبز هاي النور. تيجي زوين. هادشي طبيعي. الخبز هاي النور تجي واحد الريحه فيه زوين. مالك كتشطب. دير العود دابا اللي كاين. خليه نزيد العود. زيد هذاك باش غير هذا الفيتر. نزيد الفيتر. نديرو شويه الماء. الخبز انا المشاهدين بقاو معانا، بقاو معانا تيجي زوين مع الزيت والزيتون. هادو راه فيهم الماء سارين بالماء. بقاو معنا المشاهدين. طيب
انا غير شويه. ها هو الخبز راه زوين بزاف بزاف. هذا راه طبيعي غير ديال الزوين فرينة زوين. ها الخبز تاعنا طاب، هادشي طبيعي. سمعتو الدجاج دابا راه طيبيضو. الدجاج ملكة طيبيضو دابا. هادشي طبيعي المشاهدين. ها هو الخبز المشاهدين زوين. الزيت الزيتون العسل. زهيرة هاتيك. مع دجاج زوين في العروية. ها الخبزان المشاهدين، ها هو جا زوين طاب مزيان. زوين زوين. اللي بغا يفطر يجي مرحبا به. حنا تنفطرو فطرنا في العروبية. دابا جبعت انا البيض. اش تعاودي يا ملكة؟ ها هاي النور خدانا. هادشي طبيعي. صافي سكتوا ملكة. صافي صافي بيضة. الكرموس اللي ما حيدنا نسيناها. حيدنا شهر الصباح ما حيدناش. ما كاينه طايبه. حتى حتى العشية ونحيدوها. حتى العشيه. واش هاد قلت لك ستيت والله هاي ما زيغنا يغدا نسات يتمن والنور. عندي واد تسمتي هاي تخطابي ونغادي دار مرحبا بالمشاهدين. تنبغيكم بزاف. بالسلامه ما زيغنا بالسلامه. السلام عليكم المشاهدين، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم. بسلامة يا مزيغن. راك معانا ربي بسلامة. بسلامة.